سعيدة فايزه من سعيدة. خيار الناس، مرحبا ليلى. يسلمك. الموضوع تاعكم على اللازير. نعم. انا عمري ما درت لازير وما يهمنيش لازير، ولكن عندي نقترح اقتراح. كنت تهضروا لنا على التربية surtout تاع les adolescents. واش قالت؟ التربية تاع les adolescents، تاع المراهقين. وعندي بغيت نقول اذا كان ممكن اشويق قدامنا نكمل المكالمة. والله ما سمعتك. اشويق. انت كي حابة ديري اشويق؟ غناء. والله غير ماذا بينا، بصح رانا نحكوا في موضوع انا مقيدين بالوقت. مقطع صغير. يلا ما خلوها لكش في قلبك، تفضلي. إني يسم تسوت ورا نكتيغ دزرم نكتيغ دزرلم مرويت حزغاتي لتيو أفلي تزم أفلي تزلم شمينا سميرة أساس جزلم يا الخير نور. الخير علينا وعليكم ان شاء الله. ثقبيليت voilà ما شاء الله. انا سمعت سعيدة وقلت ناس الغرب، استغربت كي قلتي باللي عندي. ما شاء الله عليك، نشكروك جزيل الشكر. انا فهمت les paroles، نشكروك لوفائك القناة سميرة وهذه الكلمات الطيبة الموجهة لمدام سميرة، بارك الله فيك. وقولي بدل ما نكمل قولي لا الو، قولي لسميره شكرا شكرا. يبلغ القناة هذه راهي راني كاع ما نبلعهاش، دائما نتبعها. ربي يخليك، شكرا على وفائك الاخت ليلى، شكرا جزيلا ليك. شكرا.